أعزائي متابعي قناة أنام البشرية، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. عدنا إليكم من جديد وشرح جديد من سلسلة شروحات قناة أنام البشرية. أدعوكم لعمل الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم محتوانا أولا بأول، وما تنسوش تعملوا إعجاب للفيديو. موضوع شرح اليوم هو عمل موديل ستارة شريط على شريط حلقات. الموديل مكون من طبقتين اتنين، الناحية اليمين بتساوي الناحية الشمال، فبالتالي هنقص ناحية وهنطبق عليها الناحية المقابلة ليها. هنتعرف مع بعض على كيفية القص وطريقة التخريم بأبسط الطرق الممكنة. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ الشرح مع مراعاة ملاحظة ان الجزء اليمين بيساوي الجزء الشمال. ودلوقتي هنبدأ في قص الجزء اليمين اللي برضه هيساوي معانا الجزء الشمال، فبالتالي هنقص قطعة القماش اللي معانا 50 سنتي في 280، ودول طبعا قطعتين فوق بعض علشان الجزء الشمال بيساوي الجزء اليمين، فبالتالي هيطلعوا معانا الناحيتين مرة واحدة. خلي بالكم بقى معايا في ان انا هجيب الطرف، لان الموديل زي ما شفتوا حضراتكم وهيظهر امامكم حالا، هجيب 140 اتنيهم على بعض، هيبقى معايا 70 سنتي من ناحية مطبوقة، ومن الناحية التانية المفرودة 140 سنتي. وهنزل تحت علشان اقص 20 سنتي، وبعدين هاخد الشكل ربع دايرة كده، بحيث ان انا لما افرد القماش يبقى معايا شكل القوس. امر بسيط جدا، ولكن هو محتاج مزيد من التركيز من حضراتكم. بعد ما فردنا قطعة القماش بقى معايا شكل قوس، ودي قياسات القوس. العمق بتاعه اللي احنا قصينا منه 30 سنتي، والعرض بتاعه هيبقى 140 سنتي. اذا فبالتالي معايا قطعة قماش دلوقتي اصبحت من ناحية 140 مستقيمة او مستطيلة، ومن الناحية التانية على شكل قوس 140 سنتي. ده طبعا كان الجزء الغامق من الموديل. دلوقتي هنقص الجزء الفاتح، وطبعا زي ما قلت لحضراتكم الجزء الشمال بيساوي الجزء اليمين. دي قطعة قماش 140 سنتي، في النزول بتاعها بيساوي معايا متر. قطعة القماش 140 طبعا مطبوع على اتنين علشان احنا بنعمل جنبين اتنين، هنعمل دلوقتي منديلين اتنين. فاذا قطعة القماش دي هتطلع معايا المنديل شمال ومنديل يمين. السقوط بتاعي 1 متر، هقسم السقوط بتاعي على 50 سنتي، وهبدأ عملية القص على ما فيش من الناحية التانية. بعد طبعا ما اخد علام علشان امشي عليه بالمقص. بكده يطلع معايا منديلين اتنين، منديل شمال ومنديل يمين. زي ما نفذنا في القماشة الغامقة هننفذ برضو في القماشة الفاتحة، لكن الشكل مختلف، لان الشكل القماشة الغامق الشكل الهندسي بتاعه مختلف، او شكل القص مختلف. ده منديل هنشوفه هو شمال ولا يمين. ده منديل ناحية الشمال. هنجيب القطعة الغامقة بتاعته، الجزء اللي هو هياخد شكل القوس هيبقى فوق المنديل بالظبط. طبعا احنا لو ركزنا في شكل الموديل هنعرف احنا بنعمل ايه. الموضوع محتاج تركيز فقط، يعني هو الشرح، اعتقد ان الشرح مش محتاج تعليق صوتي مني، لكن ان شاء الله استمر معاكم لتوضيح بعض الامور المهمة. ده الشكل طبعا بيشار اليه بالسهم، الشكل المستطيل، وده الشكل اللي بياخد شكل القوس. وده المنديل ناحية اليمين، برضو نفس الطريقة. القطعة بتاعته قصناها مع القطعة بتاع اللي ناحية الشمال، الاتنين قصناهم على بعض. القطعة الغامقة طبعا زي ما هي موجودة فوق، ودي القطعة الفاتحة. كل سهم بيشير للقطعة
المماثلة ليه. طبعا القطعتين بيتخيطوا في بعض زي ما لمناهم بالظبط. كده متبقي معايا الجزء الوسط، الجزء اللي موجود في الوسط. نجيب قطعة قماش 50 سنتي في 2 متر 40 سنتي، وبنقوم بطبقها 2، ونركز بقى علشان شكل القلب اللي معانا ده هيطلع بالطريقة الآتية. دي قطعة قماش 140 طبعا مطبوقة، طبعا هي قطعة واحدة 100 282 في 50، هنقسمها 2 هتصبح معانا 140 على المطبوق. هنجيب الوسط بتاعها اللي هو هيساوي معايا 70 سنتي، ده السنتر هيساوي معايا 70 سنتي، وهنعمل نزول في السنتر بمقدار 15 سنتي. طبعا دي كلها علامات بناخدها على القماش عشان تبقى مجرد دليل لينا علشان نعمل الشكل اللي احنا عايزين ننفذه. يبقى اصبح 70 شمال و70 يمين، وفي الوسط بنزل سقوط 15 سنتي، وفي سنتر القماش المطبوق هنزل 30 سنتي. وطبعا هوصل العلامات، هطلع من عند ال30 لحد ال15 نزولا بال50 سنتي. اصبح معايا الشكل زي ما حضراتكم شايفينه. ودي القياسات اللي مشينا عليها. نقدر ناخد سكرين شوت لو حبينا ان احنا ننفذ القياسات بكل دقة. وده اصبح شكل القطعة الغامقة في الموديل من الوسط. وطبعا بعد ما فردنا القماش اصبح معايا 2 متر 80 سنتي. ده الشكل الغامق اللي هو في المنتصف، الفاتح عفوا، اللي هو في المنتصف. برضو بنجيب قطعة قماش بنفس الطول، بنفس طول قطعة القماش الغامقة اللي لسه قصيناها حالا، وبنطبقها 2. ولكن السقوط بتاعي بيبقى مختلف. السقوط بتاعي هيبقى 75 سنتي زي ما شفتم، لان طبعا هي في الموديل نازلة لتحت. هنعمل زي نفس قصة الكرافات، هنقيس 50 سنتي من فوق، وننزل من الناحية التانية على ما فيش، ونبدأ عملية القص. يبقى القطعة اللي أنا شلتها ديت 25 سنتي من ناحية، ومن ناحية تانية على ما فيش. لما نفردها هتبقى بالشكل اللي حضراتكم شايفينه، وهيكون طولها التوتال بتاعها 280 سنتي. طبعا في السقوط بتاعنا 75 سنتي زي ما هو. هنجيب القطعة الغامقة ونخيطها فيها من فوق. ودلوقتي هنخيط الشريط الحلقات اللي هو شريط الكبس. نراعي ان احنا نقطة البداية هي تكون نفس نقطة النهاية علشان الكسرات بتاعتنا ما تخلفش معانا، وده هيوضح في الشرح امام حضراتكم. وبننتهي من عمل البنطة الأولى لتثبيت الشريط اللي هو شريط الحلقات، وبنجيب تاني نقطة البداية علشان نعمل البنطة التانية. ونراعي طبعا تظبيط القماش من تحت علشان ما يبقاش فيه كشكشة أو ما يبقاش فيه تشريب. بنثبت البنطة التانية. لاحظوا معايا، شفتوا القطعة دي
اللي هي المساكة بتاعة الشريط او القفل بتاع الشريط. القطعة دي لابد ان البداية تكون زي النهاية، يعني المساكة ديت تكون في البداية وتكون في النهاية، لان طبعا الشريط فيه حلقة فيها مساكة او قفل، وفيه حلقة تانية ما فيهاش قفل، فلابد البداية تبقى زي نقطة النهاية. دي احد الطرق البدائية لتخريم الشريط، ودي فكرة واحد عبقري زميل لنا، اعتقد انه اسمه هاني صبري، جزاه الله كل خير. وديت فكرة بسيطة جدا بتعتمد على ان احنا بنجيب القطعة دي نسخنها على النار، وبنقوم بتخريم. طبعا لما بتسخن بنقوم بتخريم القماش، لان القماش بيبقى سادد على الحلقات، فبنقوم بتفريغ القماش بكل سهولة. وهي فكرة منجزة جدا، طريقة منجزة جدا وبدائية جدا. طبعا اللي ما عندوش مكبس، المكبس طبعا غالي، دي طريقة نقدر نخرم بيها القماش بطريقة سهلة جدا جدا جدا. وطبعا ليل نهار بندعو لأي حد بيفيد الناس وأي حد بيقدم معلومة تسهل على الناس. بعد ما بنقوم بتخريم القماش قصاد الحلقات، بنركب الدبل بتاعتنا. وطبعا ما تنسوش تعملوا اعجاب للفيديو، ده شيء اساسي طبعا. بعد كده بنركب الشريط زي ما حضراتكم شايفين، مع مراعاة ان اول دبلة او حلقة بنركبها في الماسورة تكون ناحية الخلف، وده امر طبيعي طبعا. وبنركب خلف خلاف لحد ما ننتهي من التركيب. وبكده اصبح معانا شكل الموديل النهائي بعد ما فنشنا تركيب الحلقات. ويا رب يكون الشرح عجبكم وتكونوا استفدتم ونكون قدمنا لكم معلومة جديدة، واتمنى مزيد من التفاعل على القناة. كان معكم سلامة قيالة وقناة أنام البشرية. دمتم في أمان الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله.